درتي مع السطاد؟ ها؟ السلام عليكم اخواتاتي وبناتي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد، خرجه جديدة، نخليكم مع الفيديو فرجه ممتعة. هنايا كنت بايته عند صديقتي انا وريمان. هنايا الشيرات داروا petit déjeuner، قلاو البيض، قلاو المرقاز، الزيتون، سلاطه، طماطم وال pain choco، حطينا الرب والزبده ورانا نتقهووا. بانت لهم في راسهم يديروا petit déjeuner كيما تاع les hôtels. محلى هذيك اللمة، مكاش كاع كي لمه الاحباب. شكون كيفي تبغي تضيف عند خواتاتها ولا حباباتها وتبغي تاني كي يضيفوا عندها؟ قولوها لي في commentaire. وهنا كي جا وقت الفطور كوموندينا غير من برا هذاك الرز والدجاج، ودرنا سلاطه، درنا غدا خفيف ظريف. كرهنا من ديك الكوزينة، كل يوم طيبي، ديري الفطور، ديري العشاء، بزاف علينا. فطرنا، ريحنا شوية، ومن بعدها جا وقت القهوة تاع حشيه. هنايا حطت لنا هنا الرفيس بالتمر، وهنا كانت دايرة كيك، وشربنا هنا النعناع. على فكرة احنا من محبي النعناع، ما نطيبوش لاتاي، نديرو غير النعناع يهدي الاعصاب. ومن بعدها خرجنا، رحنا درنا دوره في ال centre-ville باش نشوفوا les sacs. هاد les sacs à main دايرينهم 50,000. هادي شحال منها؟ وراها منها شحال اختي؟ منها شحال؟ وهنايا كي كملنا كاع وشرينا شبغينا، هنا شربنا le jus panaché، وهنا كاين اللي كلا كريبوني، ريحنا رواحنا شوية. وهنايا دوموندينا تاني les crêpes. وهنايا ولينا لدارنا، والغدوه من داك رحنا هنايا مجيت الصطاد، راهم يدوا الصغار يلعبوا ويجمعوا العائلات كاع. دينا معانا امير ولينا وجمعنا، وكانت ريمان دارت entremets، ديناه ودرنا بيتزا ب la pâte feuilletée. فوتنا واحد الحشيه علامة، حنا ريحنا والصغار لعبوا داروا حاله. ماشي الصغار داروا حاله، هنا غير امير دار حاله، لينا راه عندها صغيرة عندها 4 mois. من بعد ندير لكم الفيديو تاع النفاس تاعها، الا راكم مهتمين قولوها لي في ال commentaire. هاد ال entremets اللي دارته ريمان تاع المخبزات الفخمه الكبرى، هي قارية la pâtisserie كما قلت لكم شحال من خطره، جا ما شاء الله. كي قرب المغرب واحد البرد نطلق، قعدنا نقفقفوا. هاد الايامات راه البرد بزاف، الا نتوما تاني في الولايات الاخرى راه عندكم البرد قولوها لي. اليوم الجمعة راني نمونطي في الفيديو، نقول لكم حباباتي جمعة مباركة للجميع، وما تنسوش تصلوا وتسلموا على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هاد الرحبة اللي عند سطاد روعة. حنا رحنا jour de semaine، مكاش كاين الغاشي، بصح ال week-end تكون معمرة، قاع يجيبوا ولادهم هنايا. هاد الرحبة غير ال gazon، الواحد يريح à l'aise. شوفوا الوسع اللي كاين، رحبة واسعة بزاف، الدراري يصيبوا راحتهم. وانايا هنايا درت هاد البيتزا بدون عجين مورق، راني دايرتها في القناة، خفيف الظريف تحضروها. هي زعما واحد كي يخرج يدي معاه صوالح ياكلهم، parce que الخرجات كاع يجوعوا. وهنا صاي جا الليل وقت العشاء، رحنا كلينا هذه بيتزا familiale في ميلينيوم. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير في فيديو قادم.